السلام عليكم الفراشات، كي دايرين لاباس؟ انا بخير. اليوم السبت، يلاه فقت درت لا غراس ماتيني. بون اليوم غادي ندير لكم ان بتي فلوغ. علاش بالضبط اليوم؟ لحقاش اليوم عيد اللقاء ديالي بين الزوج ديالي. يعني هادي عامين باش كنا تلاقينا، وبغيت نعاود لكم كيفاش تلاقينا وهذا، او ميم طون غادي نوريكم التحضيرات ديالي وداكشي، حيت عارضني بيان سور ما غاديش نصور من بعد. يعني فاش غنكون في الريستو داكشي، حيت غادي يكون وقت حميمي ما خصنيش نصور، لكن غادي نصور لكم النهار كيفاش غندوزو داكشي، شنو غادي نلبس وكذلك علاش باغا نديرو اكزاكتومون، علاش باغا نديرو، حيت غادي نصايب حجبان ديالي، غادي نمشي نصايبهم، غادي ندير هذاك التاتواج سيمي بيرمانون، وبغيت نوريكم كيفاش كنديرو، كيفاش كيصاوبوه، حيت نتوما بسبب التحيمه اللي كنت حيدت هذا الحجب عندي ناقص. فوالا يعني هما باش كانوا صايبوا ليا تحيمه حيدوا لي هكا، فإلا تشوفوا عندي لا سيكاتريس بالطول ماشي بالعرض، حيدوا لي هكا، وفاش حيدوا مشى لي النص ديال الحجب. المفروض ان هذا الطرف هذا راه كان لتحت ورجع هنايا. الوغ عندي نص حجب كيف كتشوفوا، فغادي نمشي نصايب سيمي بيرمانون، وبيان سور غادي نصايبهم بجوج بلايص باش يجيو قادين. المهم البرنامج طويل. غادي نخليكم تفرجوا احسن. قبل من هادشي كامل نمشيو نقادو هاد الصفه. دوجنا، غادي ندير واحد شويه ديال المكياج كوميم، ما نبقاوش هكا. ولكن قبل من هادشي غادي نصايب شعري، ندير له شويه ديال البوكلاج. غادي كيف كتشوفوا زيت الكوك، غادي ندهن وجهي بزيت الكوك حتى يغرق، ونخليه شويه يشرب ديك الزيت. هانا غادي نبدا نصايب شعري. هو الاولاني قبل ما ندير شويه المكياج غندير خفيف، ما نديروش كثير بزاف، يعني ماشي ما نديرش سموكي ايز وداكشي. وانا كنصايب شعري غادي نعاود لكم كيفاش تلاقيت بالزوج ديالي. الله درت دهنت شويه ديال الصليب. الوغ نعاودها لكم بحال فيلم تركي. انا وصاحبتي في فبراير 2018 كنا كنمشيو نخرجوا، يعني ديجا كنا كنخرجوا بزاف، كنمشيو لواحد النوع ديال الحفلات اللي كيديرها واحد لو سيت ديال دو رونكونطر، يعني سيت ديال المقابلات، صافي ديك لي سيت اللي معروفين ديال اللقاءات وداكشي باش تعرفي على الشخص. الوغ كانوا كيديروا حفلات، فاحنايا كنا كنمشيو لديك الحفلات، ما كناش كنتلقاو بالناس في لو سيت، كنا كنمشيو لديك الحفلات حيت كانوا كيعجبونا ديما كيكون فيهم دي تيم دي تروك اي تو سا، ومزيان بنادم يشوف الناس على الهواء مباشره. الوغ كيفاش تلاقيت بهذا السيد؟ تلاقيت به في هذيك حفله ديال لي سيليباتير، ولكن ماشي اي حفله، كانت حفله تنكريه، يعني كنا دايرين دي ماسك اي تو سا، يعني حتى واحد ما كان كيشوف وجه الاخر. انا كنعقل كنت لابسه كسوه في طويله في النوار، كنت دايره ماسك في النوار. الا لقيت لكم الصوره غادي نحطها لكم. جو بونس كاينه، غادي نحطها. المهم فاش وصلت للحفله ديك الساعه عشقمني بالدخله، عشقمني، وشفتو نتوما عارفين العيالات كيفاش كيكونوا، يعني كيبان ليهم الدوسي وداكشي، بان لي الدوسي كيشوف فيا. المهم بقيت تقريبا ساعتين المكانه وحنا في الحفله وداكشي، والسيد ما هضر معايا، ما تكلم معايا، ما قدرش يدخل يهضر معايا. بقى ساعتين المكانه وهو كيشوف فيا من بعد يضحك، يشوف فيا من بعد يضحك، وانا حيت دايره الماسك كان يعني ما عارفنيش فاش كيشوفوا ولا كيشوفش فيه. المهم هي هذيك واحد الوقيته جا هضر معايا، قال لي واش تبغي تشطحي؟ قلت له اوكي، بديت كنشطح. السيد كلاس وبدا وهذا، يعني غير الا بغات شي وحده الا بغات تفشش.
الوغ كنا كنشطحو بدا كيهضر معايا وداك الشيء. قلت له شحال في عمرك؟ قال لي كدا هذا تا ما هضرش بزاف على راسو. جاوبني على ديك الاسئله اللي يعني راجلي فاش تعرفت عليه النهار الاولاني ما هضرناش بزاف على الحياه الشخصيه يعني كثير، وهو بيني وبينكم كان بحال حشمان. فاش كنت غادي بحالاتي قال لي انا والاصدقاء ديالي دائما كان مع ما كانش بوحدو، كان مع لي زامي ديالي. قال لي انا مع الاصدقاء ديالي دائما كنمشيو لهاد الحفلات. الا بغيتي فاش نكونوا باغيين نمشيو لشي حفله ولا هذا عطيني رقم تليفونك الا كانت شي حفله نقولها لك. قلت له اوكي. عطيتو رقم التليفون، مشيت بحالاتي انايا وصاحبتي. قال لي مازال الحال. قلت له لا غادي نمشي لحقاش انايا خدامه، حيت كانت الحفله في وسط الاسبوع. المهم هذيك انا كنخربق عليكم ما مركزاش مع الشعر ديالي. المهم هي هذيك فاش مشيت للدار داكشي يلاه وصلت بشي نص ساعه المكان ويجيني ميساج كتب لي دوزت سواريه زوينه. قلت له حتى انا صافي ما عاودش هضر. صافي خلي بقات هكاك حتى نهار شنو كان نهار الثلاث. قال لي صيفط لي ميساج قال لي راه كاين واحد الحفله شنو نهار الجمعه واش غادي تمشي ليها؟ قلت له وانا صيفط له ميساج قلت له وي انا دايره في حسابي انا وصاحبتي غادي نمشيو. قال لي شنو الراي ديالك نعرضك العشاء نتعرفوا فيه شويه وديك الساعه نمشيو اونصومبل للحفله. قلت له تماك فين عرفتو جنتلمان. قلت له انا دايره مع صاحبتي غادي نمشي معها الحفله. ما جاتنيش نقول لها كنا بغينا نمشيو اونصومبل، ما جاتنيش نقول لها بون انت سيري من طريقك وانا نمشي من طريقي. يعني ما جاتنيش جي با فولو لاشي صاحبتي ديك الساعه يعني دايره معها البلان ماشي على راجل غادي نسمح فيها. هو يقول لي نعرضكم بجوج. قال لي نعرضكم بجوج. عجبتني القضيه يعني انه سخي او جنتلمان. قلت له لا، قلت له ما جاتش يعني اول مره غادي نتلاقاو، اول مره غادي يعني فريمون في لو كونتكست غادي نتلاقاو في يعني باش نهضروا داكشي. ما جاتش يعني نجي انا وصاحبتي فرانشمون سا سفي با. قال لي صافي اوكي فهمت عليك داكشي. قلت له عندي حل اخر، الحفله يوم الجمعه شنو راي ديالك حنا نتعشاو يوم الخميس؟ قال لي واخا. المهم هي هذيك تلاقيت معايا يوم الخميس، جهزني بالطوموبيل مشينا تعشينا الرسول هو اللي اختارو. ايوا وحنا جالسين هو يقول لي واحد الحاجه قال لي بدلتي الصباغه ديال الظفار ماشي نفس الصباغه اللي كانت عندي. قال لي بدلتي الصباغه ديال الظفار. بقيت غير كنشوف اكتشف بانه عنده الحس ديال لي ديتاي. ايوا هي هذيك قلت له وديك الشيء هذا. المهم تعشينا. انا اصلا ديك الخميس كنت دايره مع واحد صاحبتي وحده اخرى نمشيو نخرجوا بالليل. الوغ تعشيت معاه وصلني حدا الدار ديال صاحبتي، خلصت عليها وهي هذيك ومشينا قصرنا انا وصاحبتي. كنت كنخرج بزاف ديك الفتره سبحان الله. ما خليت فين مشيت مع صحاباتي، ما خليت فين مشيت. المهم هي هذيك صافي بقات هكاك. يوم الجمعه خلاص لا ردي ليه غادي نتلاقاو. ويقول لي في وقت العشاء اللي كنا كنتعشاو داكشي قال لي المهم في الوقيته ديال العشاء ديال نهار الخميس قال لي لا بغيتي نهار الجمعه يعني قبل الحفله نتعشاو. قلت له نسيتي راه قلت لك راه صاحبتي. هو يقول لي لا نتعشاو انت وصاحبتك. قلت له دابا واخا ماشي مشكله حتى الا دازت لان ديجا تلاقينا وديجا تشوفنا. الوغ ما فيها باس هاد المره تكون معايا صاحبتي. صافي هي هذيك وخلاص كما قلت القصه ديالنا يعني تعرفنا في
في مكان رومانسي، كان في باطو، يعني ديك الحفله اللي تذكري كانت في باطو، ومن ديك الساعه ما تفرقناش صافي. يعني مع العلم البنات انني انا كنت كنحماق على الزعوريه والعين الخضر، كنمشي لكم، وراجلي لا علاقه عنده، لا باش تعرفوا بان لي كريتير بارفوا سا بو شونجي. وي ما نطولش عليكم، نكمل الماكياج ديالي ونرجع لكم تو سويت. انا سايت الماكياج، غادي نمشي ندير فطور سريع حيت عندي شحال من حاجه. غادي نمشي بعدا لديك البوسطه نشوف كيفاش كاين، شنو داروا لينا البروبليم اللي داروا ليا، لان الكليات كلهم اللي صيفط في المسابقه ديال راس السنه كلشي وصل الا كليه وحده ديال الجزائر ما بغاش توصل. هذه دابا شهر والصرف والو ما ليهاش اثار. السيده كتمشي ما كيقول لها ما كايناش، وانا كنمشي كيقولوا لي راها في الجزائر، ما عرفتهاش فين مشيت. غادي نمشي نشوف شنو المشكله، مناش كاينه كدا شي تا فوالا. غادي نلبس عليا المونطو كوميم، الجو مازال بارد. الوغ وغادي نمشي نشوف حريره لابوست، ومن بعد عاد نكمل الباقي. بون يلا سويتي موا بون شونس. الناس غادي ندوز السبت ديالي الصباح النهار. بون انا خرجت من لابوست، الكولي ديال السيده، شوفوا كاتبين بانه مشى لالجيري، كولي ريفوزي بار لو ديستيناتير نهار الخميس. نهار الخميس رفضاتو، شكون اللي رفضو الله يعلم. بون ديما كنجي لهاد لونسيني عندي فيه لاكارت. On avait besoin d'un manucure. Ça fait du bien que quelqu'un s'occupe de moi en fait. Voilà. Le problème c'est que je termine tellement tard le soir. Parfois j'ai 19h, 19h30 hein, parfois. Et en fait j'aimerais bien parfois finir à 19h. Ça va bien comme bêtise. Oh ça fait du bien. Ça va bien comme bêtise les filles hein. دابا حنا غاديين مع الاستاذ باش نصايب هادو. دابا رانا راسناهم، ولكن اون فوا غادي تمسح ليا غادي يبان لها العجب. بون اللي زوينه هو يقرب عليا، ما بعيداش بزاف، يقول لي 5 كيلومتر. الوغ غادي نوصل هذيك وان شاء الله يكونوا مزيانين هادو اللي هنايا في هاد البلاصه، لان اول مره غادي نمشي عند هادو، ماشي عند لاتولي دو سورسيل، ولكن اول مره غادي نمشي عند هادو بالضبط، هذا المحل هذا. لكن لونساني كنعرفهم مزيان، كيصايبوا مزيان نورمالمون، ما كيجيبوا شي من ولا يصايب الشفار الحجبان، لكن فريمون فوالا. هذا هو لاتولي دو سورسيل اللي كيعجبني فيه الزواق ديالهم. فوالا.
هذا باش نقطعوا الرسمه. Voilà. Ah ouais, c'est super joli. Ça va bien. Franchement, c'est super joli. Ça va, je vous dérange pas avec... Non, ça va, ça picote pas trop? Non, franchement, vous avez la main très légère. Vraiment, c'est fou ça. C'est vraiment... Ça peut picoter un ça peu. Picote, mais franchement, c'est pas dramatique. Là, vraiment, j'ai une amie à moi, elle l'a fait. Elle pleurait, elle m'a montré, elle m'a dit regarde, j'ai les larmes aux yeux. Et du coup, vraiment là, au final, c'est pas le truc qui fait mal, c'est la personne qui fait. Oui, ça peut jouer. Et puis la technique utilisée, Oui, voilà. si c'est fait à l'électrique ou pas aussi. Non, c'est comme ça. Ouais. Par contre, vous faites avec une seule aiguille. Oui. Enfin, en fait, il y en a 5, mais on les voit pas. C'est ça. Des fois, c'est avec un petit peigne. Un petit peigne, voilà. Moi, ils me l'ont fait avec un peigne. Les 2 fois. Il y en a fait... Eh ben, je préfère ça. La sensation, elle est pas la même. Ouais, ça fait pas pareil. Quand même insister un petit peu, enfin voilà. Et on voit du coup comment on fait la prochaine fois. Super. Et voilà, c'est tout bon. Mais je suis une nouvelle femme. C'est joli, hein, ça vous va bien. Oh, mais c'est joli parce que c'est bien dessiné aussi. Hein. Vous m'avez rendue belle. Il va retomber amoureux, votre mari, là. Ah bah là, c'est une autre femme. Hop. Je vous attends à l'accueil. Oui, merci. Voilà. Oui, je trace. D'accord. جيبات 18 اورو الصباط 25 اورو يا بلا هذا كادو ديال اختي في عيد ميلادي 38 ياك 38 فوالا هانتوما يا بلاش le beau gosse direction restaurant. On va y bosser là. C'est quelque chose.
parti, il m'a dit une chose. Je suis quoi? Je suis quoi? Alors, comment on dit? Oui. On dit Oui. que tu es Oui. la plus belle femme du monde et de l'univers. Et de l'univers. On dirait un peu. La plus belle femme de l'univers, du monde et de l'univers. المهم سالينا تعشينا tout va bien كان الاكل زوين كان هضرنا مزيان هضرنا في واحد الموضوع كتير كتير مهم بالنسبه للمستقبل ديالي انايا وخديت قرار كبير بزاف بزاف. غادي نبدل الخدمه غادي نبدل صافي صافي ما بقاش مع البراهش. من هنا 5 شهور غادي نحبس الخدمه مع البراهش تماما وغادي نتكونسونطري جوست على الخدمه الثانيه. فبيني وبينكم الي تيتون واخا كان خص تفكير عميق وداكشي فهادشي لان صافي دي زاني وانا خدامه هاد الخدمه هادي وعجباني ماشي ما عجبانيش ولكن صافي كنت اختاريتها باش نكون مع وليدي كنت اختاريتها باش نهتم به فاش كان صغير كان محتاجني نمشي نجيبو من المدرسه يجي يلقاني. دابا ولدي ما شاء الله عليه ولا كيدخل ما تيداش كاع فيا الله كيعطيني بوسه وكيمشي يلعب. الوغ صافي يعني خصني دابا نشوف حاجه جديده اللي كتناسبني اكثر كتناسب شخصيتي وصافي ان شاء الله بحول الله. Ça tue. Mais elle aimait ça et elle aimait sa petite boîte, elle l'a suivie partout. Et j'ai dit bah je la garde. D'accord. Je sais pas ce que cette boîte lui a fait, mais. Ça on va le mettre ailleurs. Ah bah oui, il est midi, tu m'étonnes. C'est vrai qu'on a faim. Ouais, mais c'est pas grave, c'est dimanche. Ouais. Bon. Bah écoute, aujourd'hui c'est quoi? C'est dimanche. Non, la date. Non, c'est deux.
Ou oublier complètement ta femme. Mais Tu te rends compte. tu viens pleurer. Tu m'étonnes. Mais je pense que c'est parce que tu m'as parlé de ça. Tu pleurais toutes tes larmes. Je dis, mais non, arrête. Et tu t'en as parlé de Aussi. On se baladait dans Paris, tranquille. Et tout d'un coup, je fais, oh, Marianne. Tu te demandes toujours comment tu pourrais faire ce truc. Mais c'était mignon par contre, ils étaient beaux tous les deux. Il n'y avait pas de cochonnerie, c'était mignon. Ne fais plus de pub pour une Ils se tenaient par la main, ils se faisaient des bisous, mais c'était pas. Il y a la bonne manière de faire et la manière de Putain. Voilà, c'est plus facile. Puis de toute façon, comme on fait, on la laisser et on grignote un petit peu. À chaque... Toute la journée. Ouais. Ça, j'ai reçu. Une fois terminé, il les a directement vendus. Ouais, c'est le gars que là. Et vous bossiez avec lui sur ses constructions. C'était un. On était connus dans tout le pays. Et vous avez quel âge quand la boutique a ouvert? J'avais 15 ans. 15 ans. Et moi 11, les calculs sont bons, je vois. La maison à Rondin a été construite plus tard par notre frangin Marc. Il avait ouvert un magasin d'instruments de musique ici. C'est pas vrai. On jouait du bluegrass. C'est vrai. Ouais, en famille. Sérieux? J'adore le bluegrass. Nous aussi. Papa jouait du banjo quand on était plus jeune et on a toujours adoré le bluegrass. Mais on doit beaucoup à notre frangin Marc.